بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله ما شاء الله عليك، صدق ما الله شاء الله العظيم. عليك، ما شاء أحسنت الله عليك. أحسنت ما شاء الله. ندخل نشاء. يلا نسمع كمان نشاوي. تفضل يا بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. أحسنت قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا إن من يرجو الثواب